Trying to put them in the worst mood. P1 cleaner than the church shoes. Really point to just to hurt them. All red lamps to tease them. None of these toys on lease. Donc, bonsoir tout le monde. J'espère que vous allez tous bien. Ouais. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا في la première vidéo اللي كنا درنا sur la partie الاولى من الماكرو-ايكونومي اللي هي الشابيتر ديال لا كونسوماسيون اللي من خلالها حاولنا ان نشرح لكم جينيرالمون لو برينسيپ ديال لا فونكسيون افين لو برينسيپ ديال جون ماينار كينز كومون جون ماينار كينز كيصنف لا كونسوماسيون وكيفاش كتتم لا كونسوماسيون. في هذه الحلقه ان شاء الله غادي نحاول ما امكن انني نكمل لا بارتي ديال لا كونسوماسيون يعني الشابيتر ديال الكونسوماسيون. غنشوف شنو هما الناس اللي هضروا على لا كونسوماسيون وعطاونا مجموعه من التحاليل اقتصاديه في لا كونسوماسيون. غادي نمشيو ايتاب باغ ايتاب باش نحاول انني نشرح لكم لي دوزيام فونكسيون اي فيغ لا فان ان شاء الله فاش غادي نساليو غادي نحط لكم واحد سيري ديكسيرسيس اللي من خلالها غتحاولوا تابليكيو هادشي اللي غنشوفوا في هاد لا فيديو على بركه الله. دونك شنو عندنا؟ اول حاجه غادي نديروا واحد الريكابيتولاسيون جينيرال على لوا بسيكولوجيك فوندامونتال اللي شفنا الحصه اللي فاتت. اشنا هو لوا بسيكولوجيك فوندامونتال؟ قلنا هو les propensions marginales à consommer. Les propensions marginales à consommer. Ça veut dire quoi? La propension marginale à consommer ou la propension marginale à épargner, المجموع ديالهم خصو يكون كيساوي واحد. يعني أن généralement propension marginale كتكون محصورة ما بين صفر وواحد لا بالنسبة لا consommation ولا بالنسبة l'épargne. Par la suite خرجنا quelques équations au niveau de la consommation au niveau de l'épargne. بالنسبة لا كونسوماسيون قلنا بلي لا فونكسيون افين ديال لا كونسوماسيون هي سي زيرو بلس سي يغريك تي وشرحنا كل بارتي من هاد الفونكسيون. قلنا بلي سي زيرو هي لا كونسوماسيون اوتونوم يعني كونسوماسيون كي نو ديبون با دو ريفوني. لا سي ولا بتيت سي هي البروبونسيون مارجينال ا كونسومي وقلنا بلي يغريك تي هي الريفوني ديسپونيبل وشرحنا الريفوني ديسپونيبل قلنا هو الريفوني موان لي تاكس بلس لي ترانسفير. ا بارتير من هاد الفونكسيون ديال لا كونسوماسيون قدرنا اننا نخرجوا واحد لا فونكسيون اخرى اللي سمينا لا فونكسيون ديبار. كيفاش؟ غترجعوا للفيديو اللي قبل من هذا الناس اللي ما عمرهم شافوا الفيديو اللي قبل باش تشوفوا كيفاش خرجنا هاد الفونكسيون هذه اللي هي اس ايغال موان سي زيرو بلس اس اي دي افيك سي زيرو بيان سور كتبقى هي لا كونسوماسيون اوتونوم بتيت اس هي البروبونسيون مارجينال ا ايبارني و لو ريفوني ديسپونيبل هو اي دي. C'est clair? Donc avec هادشي كامل اشنو قلنا؟ عطينا quelques équations كيفاش نحسبوا ce qu'on appelle les propensions. وقلنا بلي كاين جوج الانواع ديال les propensions. عندنا les propensions moyennes عندنا les propensions marginales. Sachant que la propension moyenne ولا la propension marginale التوتال ديال les deux propensions كيساوي ديما واحد. شنو عندي؟ la propension moyenne à consommer هي la consommation sur le revenu disponible. يعني كنشد المونطون ديال الكونسوماسيون اللي عندي في التمرين كنقسمها على المونطون ديال الريفوني كتعطيني بروبونسيون موين ا كونسومي. بلغه ستاتستيك هي لا بار اللي كتمثلها الكونسوماسيون في وسط الريفوني. يعني شحال انا جو كونساكر من الريفوني ديالي لا كونسوماسيون يعني شحال ديال الفلوس كنخسرها غير على الاستهلاك. لا بروبونسيون مارجينال ايبارني هي يا اما كندير لا بروبونسيون يا اما كندير باردون واحد ناقص البروبونسيون مارجينال موين ا كونسومي ولا كندير اس اللي هو l'épargne sur le revenu disponible يعني لا بار ديال l'épargne sur le revenu disponible. كيف ما قلت لكم propension moyenne à consommer propension moyenne à épargner توتال ديالهم جوج خصو يعطيني واحد. la propension marginale à consommer ولا à épargner قلنا كنستعملوا ce qu'on appelle le dérivé ولا la variation. يعني يا اما كندير variation ديال consommation par rapport à la variation ديال le revenu disponible الا كنت بغيت البروبونسيون مارجينال à consommer ولا كندير الفارياسيون de l'épargne par rapport aux variations du revenu disponible الا كنت باغي البروبونسيون مارجينال ا ايبارني. وهنا قلنا بلي لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي زائد البروبونسيون مارجينال ا ايبارني عطاتني واحد. دونك انا كيتحقق ليا سكون ابل لا لوا بسيكولوجيك فوندامونتال دو كينز. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لي زوتر اوتور اشنو قالوا على لا كونسوماسيون ولا كيفاش كيصنفوا لا كونسوماسيون ولا كيفاش كيشوفوا لي كونسوماتور الاخرين. يعني ان هاد لا فونكسيون افين اللي حنا خدامين عليها عندها دي ليميت
يعني ماشي كاع الناس غادي يطبقوا لا فونكسيون افين، يعني ماشي كاع الناس غتكون عندهم سي 0 بلس سي يغ تي. يعني كاين واحد النوع من الناس واخا تيمثلوا اقليه ولا اكثريه، حنا غادي نشوفوهم وغادي نشوفوا كيفاش كيتعاملوا مع الغوفوني ديسپونيبل ديالهم. دونك كيف ما قلنا كاين اول افي ديال دوزنبري اللي قلنا لو في دو ريبارتيسيون دي ريفوني اي اناليز بار جروب سوسيو. اشنو نقدروا نفهموا هذه الجمله؟ ان كاين واحد النوع ديال لي كونسوماتور لا كونسوماسيون ديالهم ما عندهاش علاقه سولمون غير بالريفوني ديالهم، اسطروا على سولمون بزاف، يعني عندهم علاقه حتى بواحد ليفي اخر. شنو هو هذا ليفي؟ هو لي جروب سوسيو. شنو هما لي جروب سوسيو؟ هما الطبقات الاجتماعيه، يعني طبقه فقيره متوسطه والغنيه. يعني ان كونسوماتور عنده ان ريفوني ولكن لا كونسوماسيون ديالته ما كتكونش بحال الناس اللي عندهم نفس الريفوني ديالو. يعني هو عنده ريفوني مثلا ديال 5000 درهم ولكن عايش المعيشه ديال مثلا شي واحد تيصور 50000 درهم في الشهر، ولا عايش المعيشه ديال شي واحد تيصور غير 1000 درهم في الشهر. دونك سا ديبون. دونك حنا غنشوفوا شنو هو ليفي دو ريبارتيسيون دو ريفوني اي اناليز بار جروب سوسيو. تعريف شنو قال لي؟ Cette étude porte sur le comportement d'appartenance du consommateur à une classe sociale et son vue d'appartenir à une classe mieux que la sienne. يعني هاد ليتود هادي كتشوف ليا الناس اللي كينتميو لواحد الطبقه اجتماعيه ولكن لا كونسوماسيون ديالتهم ما كتنتميش لنفس الطبقه، يعني ما كيتماشاوش مع الطبقه الاجتماعيه اللي هما فيها. يعني تيقلبوا ديما يزيدوا من الحاله الاجتماعيه ديالتهم ولا يزيدوا من لا كونسوماسيون بحال كنقولوا ليميتاسيون، يعني يقلدوا الناس اللي تفايتينهم في الطبقه الاجتماعيه. يعني الا كان هو في الطبقه المتوسطه كيحاول انه يقلد الطبقه الغنيه، ولا كان في الطبقه الفقيره كيحاول ديما يقلد الطبقه المتوسطه. ديما كنشوفوا الطبقه اللي تابعه اللي فوق منه، لانه قالنا appartenir à une classe mieux que la sienne. Ça marche. Alors, l'équation comme suit. Notez bien, les données qui sont dans l'équation, ce sont des données. يعني كي تعطاكم في l'exercice, il suffit غير باش انكم تعرفوا كيفاش تابليكيو l'équation. يعني il suffit باش تعقلوا على l'équation تسطروا عليها مزيان. دونك شنو هي l'équation؟ La consommation قال لك هي B1 fois YI plus B2 fois entre parenthèses YR moins YI. شنو هما هاد لي تيرم اللي كاين عندي هنايا غنحاول نشرحوهم. قال لي باللي اي اي هي الريفوني ديال الكونسوماتور، يعني الريفوني اللي هو ديالو اللي في جيبو، يعني هو الريفوني ديالو موان لي تاكس موان لا بلوس لي ترانسفير، يعني داكشي اللي كيبقى ليه في الشهر الصالير ديالو. اي ار هو الريفوني ديال لا كلاس سوسيال دو ريفيرونس، يعني هذيك لا كلاس سوسيال اللي هو بغا ايميتيها، هذا هو الريفوني ديالها. Ça marche. B1 ou B2 ce sont des coefficients compris entre 0 et 1. يعني دي كوفيسيون، يعني اشنو الهدف من هاد بي 1 و بي 2؟ بي 1 الاولى كتمثل ليا لا بارتي ديال الريفوني ديالتو كونسومي، و بي 2 كتمثل ليا جينيرالمون شحال كيمثل ليميتاسيون ديالتو جينيرال. يعني انه كيبغي يمثل هذوك الناس بيمثل منهم 30% 40% 50% 60%، يعني ماشي غيدير ايميتاسيون طوطال لهذوك الناس لانه ما عندوش القدره الشرائيه ديالهم، ولكن غادي يديروا ان بورسونتاج ليميتي ما بين 0 و 1. دونك هذه كتسمى لي في دو ريبارتيسيون دو ريفوني. جينيرالمون فاش تعطاكم واحد ليكزيرسيس وتشوفوا عندكم هاد لي دوني، يعني تعطاكم بي 1 بي 2 اي ار و اي اي، ولا يقول لكم عندنا واحد الكونسوماتور عنده واحد الريفوني وكاينه واحد لاكلاس سوسيال ديال كاينه واحد لاكلاس سوسيال كبر منه عندها واحد تال ريفوني، ويعطيك واحد جوج ديال لي تيرم بي 1 و بي 2، عرف بانك كاين في لي في دو ريبارتيسيون دو ريفوني، ولا يقدر يسموا لك لي في ديميتاسيون دي كلاس سوسيو. دونك هنا باش تعرفوا كيفاش تفرقوا بيناتهم او نيفو دو ليكزيرسيس. غنمشيو ليكواسيون ولا سكون ابل لي في الثاني. لي في الثاني كيتسمى لي في كليكي ديال دوزنبري. اشنو هو البرانسيپ ديالو؟ قال لك le consommation dépend du revenu courant du consommateur et de son revenu antérieur le plus élevé. Ça veut dire quoi؟ قبيله مع لي في الاول شفنا بانه الكونسوماتور كيحاول يدير ليميتاسيون ديال الناس اللي اكثر منه. هنايا الكونسوماتور كيدير ليميتاسيون لاش لو ريفوني لو بلو الفي اللي كان عنده. نعطيو مثال، واحد السيد كان خدام و او ميم طون كان عنده واحد المدخول اخر ديال الكرا ولا كان بايع شي ارض. دونك هنا لا كونسوماسيون ديالته فيها جوج ديال لي ريفوني، فيها الريفوني ديالو، فيها الريفوني الثاني اللي داخل من هذاك الكرا اللي كاري هو واحد المحل. واحد اللحظه ما بقاش كاري هذاك المحل ولا بقى عنده الصالير ديالو. دونك
généralement ولا théoriquement هذاك الانسان غادي يبقى يكونسومي بلا ميم طوندونس اللي كان كيكونسومي بها لانه ولف عليها ça marche c'est une chose اللي هي اني يعني ولات بحال فطريه يعني خصو يكمل في هذيك لا طوندونس دو كونسوماسيون ما يمكنش ليه ينزل لانه ولف هذيك الطبقه الاجتماعيه اللي هو فيها دونك ليكواسيون كيفاش كتولي سي اي هي سي ار تي بلس بي ار ماكس اشنو كتعني هاد ار تي و ار ماكس دونك ار تي ار ماكس هي ريفوني دو ريسون شنو هو الريفوني دو ريسون ولا ريفوني ريسون يعني الريفوني ديال هذاك الكونسوماتور في هاد الوقيته اللي حنا فيها يعني داكشي اللي عنده اون طونك ريفوني في هاد اللحظه اللي حنا كناناليزيو لو كومبورتمون ديالو ار ماكس هو لو ريفوني لو بلو ولا لو ماكسيموم اللي كان كيصور قبل من هاد اللحظه اللي حنا كنديرو فيها الاناليز سي او بي ريست سون دي بروبونسيون مارجينال كونسومي سي كتكون بروبونسيون مارجينال كونسومي بارابور لو ريفوني ريسون ou B كتكون par rapport au revenu maximal باش تعرفوا واش نتوما في افي كليكي ولا افي ديميتاسيون بيان سور كيت لكم كتشوفوا غير لي دوني ديما الا عطاتكم ار تي و ار ماكس بيان سور راه سو سون ولا فوز ات سور ليفي دو كليكي وغتحسبوا بليفي دو كليكي كيف ما قلت لكم هاد لي زيكواسيون كاملين ا روتونير هما اللي خصكم تاخذوا يعني ما كاينش شي حاجه اللي صعيبه او نيفو ديال هاد لا بارتي غنشوفوا ليفي الثالث دونك ليفي الثالث اللي هو ديال تيوري دو ريفوني بيرمانون ديال ميلتون فريدمان اش كيقول لنا مسيو ميلتون فريدمان كيقول لك لا كونسوماسيون dépend du revenu permanent du consommateur et de son revenu transitoire une deuxième source de non permanent يعني كيقول لك اودي راه كونسوماتور كاين واحد النوع ديال لي كونسوماتور عنده جوج ديال لي ريفوني وبجوجهم كل واحد كيجي عليه اون كونسوماسيون مختلفه كيفاش ناخذ مثال ديال واحد السيد عنده واحد الصالير و او ميم طون كيلعب سكون ابل كي تنقولوا لهم حنا النويمرات يعني مره كيربح مره كيخسر مزيان دونك الا ربح هذا السيد بيان سور غادي تكون عنده القضيه كي تنقولوا حنايا بالمراكشيه مزوره علاش لانه غادي يكون عنده واحد الفلوس زايده على الفلوس اللي كتكون عنده نورمالمون دونك غادي يمشي يشري شي حاجه يتقدى شي لعيبات للدار اكسيتيرا دونك هنايا كتولي عنده جوج الانواع د لا كونسوماسيون واحد لا كونسوماسيون كي ديبون لو ريفوني كونستون ديالو اللي ديما كيتعاود اللي هو في ريفوني بيرمانون وواحد لا كونسوماسيون اللي هي ال ديبون دو ريفوني ترانزيتوار يعني ماشي ديما غادي يمشي مثلا ياكل مثلا الشوا غير الا كان عنده هذاك الريفوني ترانزيتوار دونك ليكواسيون كتولي لا سويفونت ايغريك ديال هذاك البيرسون ولا الريفوني ديال هذيك لا بيرسون كيولي مركب من جوج ديال لي ريفوني لو ريفوني بيرمانون اللي ديما عنده في جيبو واللي هو الصالير ديالو ولو ريفوني ترانزيتوار اللي هو الريفوني اللي كيصورو مره في شحال يعني كل مره لعب وربح يعني راه غادي يكون عنده ان دوزيام ريفوني اوتوماتيكمون هاد ليكواسيون نقدروا نخرجوا منها حتى النوع ديال الكونسوماسيون اللي كاينين دونك لا كونسوماسيون توتال ديال هاد الكونسوماتور غتكون فيها جوج فيها لا كونسوماسيون بيرمانون كي ديبون لاج لو ريفوني بيرمانون وكاينه الكونسوماسيون ترانزيتوار اللي كي ديبون لو ريفوني ترانزيتوار صافي دونك بار لا سويت هنايا كيف ما قلت غادي نحاول نشرح لكم هنا اي بي هي الريفوني بيرمانون اي تي ار هي الريفوني ترانزيتوار سي بي كونسوماسيون بيرمانون و سي تي ار كونسوماسيون ترانزيتوار دونك اون باس بور لا تيوري تالت رابعه بلوتو دونك لي في دو سيكل دو في فرانكو موديغلياني اشنو بيعني لنا بالسيكل دو في انتوما عارفين باللي كل انسان كيدوز ولا كيدوز حياته في ثلاثه ديال المراحل كاين المرحله ديال الشباب كاين المرحله ديال لا جونيس بلوتو ماشي لا جونيس مي بلوتو انه تيكون انسان يافع ما بين ال20 حتى ال40 عام وكاينه لا فييس دونك هنايا في كل مرحله لا كونسوماسيون كتختلف مثلا الا كنا دي بيرسون جون بيان سور خصنا ناكلو مزيان اكسترا الصحه لونطريمون اكسترا في الوقيته ديال فاش تكون انسان اللي هو ادولت كتبدا الماكله شويه كتنقص كيولي عندك خدمه تماره خصك تجمع الفلوس اكسترا ملي كتكبر كتنقص عندك الماكله بزاف وكتولي سكون ابل غاز في الدار يعني كديبونسي بزاف اكسترا دونك هنايا موديغلياني حاول انه اناليزي لا كونسوماسيون on prend en considération l'effet de cycle de vie يعني حاول يفرق لا كونسوماسيون على ثلاثه ديال الاوقات اشنو كيقول لنا كوم ديفينيسيون لا كونسوماسيون dépend du cycle de vie du consommateur par conséquence de son niveau de revenu des trois cycles de leur vie la jeunesse la maturité ou la vieillesse يعني باش ماشي لا كونسوماسيون ديال لا جونيس ماشي هي لا كونسوماسيون ديال اون بيرسون ماتور ماشي كونسوماسيون ديال اون بيرسون en phase de vieillesse donc l'équation كيفاش كتكون C égale W plus
R, Y, T, le tout sur T. وباش نديفلوبيوها وتسهل علينا عطانا هي 1 sur T fois W plus R sur T fois Y T. اشنا هما هاد لي تيرم غنحاولوا نصلحوهم. لي تيرم هما W هي النيفو دو ريشيس يعني المدخول العام ديال هذيك لا بيرسون جينيرالمون في لي 3 فاز في حياته. R هو النومبر داني دو ترافاي يعني شحال من عام هو خدام في الوقيته ديال لا ماتوريتي. D هي ليسبيرونس دو في و Y D هي الريفوني انويل. ردوا معايا البال هنايا راه لي دوني كيكونوا معطيينك يعني حتى شي حاجه ما غادمشي تقلب عليها يسوفي غير باش ابليكي ليكواسيون جينيرالمون واضحين. دونك عندنا كي قلنا النيفو دو ريشيس لا ريشيس ديالو جينيرالمون يعني شحال هو كيبقى ليه اون طون الا حسبنا جينيرالمون لا كونسوماسيون لي بارن. نومبر داني دو ترافاي يعني شحال من عام خدم هذاك السيد يعني شحال ما كثر هذوك السنين اللي خدم باش ما كنعرفوا لو نومبر ديال ولا التوتال ديال لي مونطون ديال الفلوس اللي عنده. دي ليسبيرونس دو في يعني شحال يقدر هذاك السيد يعيش باش نسبيريو سكون ابل لا فيياس ديالته شحال غدو. و لو ريفوني انويل ديالو يعني شحال كيصور هو في العام. اي بار لا سويت كنخرجوا سكون ابل لا كونسوماسيون. دونك حتى لهنا غادي نكونوا حاولنا اننا نشرحوا لي ليميت دو لا لوا بسيكولوجيك فوندامونتال اللي قلنا انه لا لوا بسيكولوجيك فوندامونتال هو لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي بلس لا بروبونسيون مارجينال ايبارني ايكال 1. وقلنا باللي عند هذه ليميت وشفنا لي ليميت ديالها كاملين سواء لي في سيكل دو في اللي شفنا دابا مع موديغلياني سواء لي في ديكليكي لي في دو روتار لي في ديال لو ريفوني بيرمانون اكسيتيرا. دونك حاولوا ما امكن انكم تاخذوا اون كونسيديراسيون لي زيكواسيون كاملين تحاولوا انكم تاخذوهم ولا تحفظوهم عن ظهر قلب لانهم هما باش غتخدموا سوي سيغي سيغتان بان ليكزارسيس اللي بغيت تعطاكم غير تعطاكم لي دوني كاملين يسيفيغي باش تابليكيو هاد لي فونكسيون يعني ما تحاولوش انكم تعقدوها ولا تخافوا انكم تحط لكم شي حاجه اللي ديفلوبيوها يا با ديفلوبمون يسيفي توجور دو prendre les choses telles qu'elles غير هو حاولوا انكم تفرزوا لي دوني باش ما تطيحوش في لو بيي ديال انه يبان لكم ليكزارسيس راه تقريبا بحال مثلا غالبا هما ماشي بحال لي دوني ديالهم ما تيكونوش بحال يعني كل حاجه راه مختلفه واحد فيه الريفوني ماكس واحد يكون فيه دبليو واحد يكون فيه تي اكسيتيرا. دونك افو دو بيان ميتريزي لي دوني. دونك بار لا سويت ان شاء الله مورا هذا الفيديو غادي نحاول نحط لكم واحد لا دوزيام سيري ديال لي زيكزارسيس باش ان شاء الله تكملوا هاد لا بارتي ديال لا كونسوماسيون اي بار لا سويت ان شاء الله ندوزو ce qu'on appelle la partie الثانية اللي هي l'investissement. Donc merci pour votre attention et à la prochaine. Salam alaikum. Every day somebody trying to test you. Every day somebody trying to end you. Pull up in the road to rescue you.